هي كم مرة لازم أقول لك هالحكي؟ طالما قلت هيك فمزبوط. ايه مع السلامة، باي. 8 دولارات و60 سنت. تمام، شكرا لك. دولار و70 سنت لو سمحت. غريب. مو معقول. أشعر بدني من المنظر. ليش على طول المجرمين بيلبسوا هيك؟ هلا هدول الثياب لإلهم ولا بيشتروهم؟ أنت لابس مثلهم هلا على فكرة. كيف يعني؟ هي ثياب ثقيلة، شوف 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 شوف، خد لك نظرة. يا ترى ليش النمرة عليه؟ ها؟ يعني بلكي حبيت رجعه. لازم يمسكوه. تذكرت، بدي نظف محلي. يلا أنا راجع على عن جد المطعم. شي بيهز البدن، شي غريب. مو منيح بنوم. شو هو؟ توقعي لليوم في كركبة بالمنطقة ولازم اتفقدها، على الأقل لازم أعرف إمتى وكيف رح تموت. بظن إني شفت هداك الحقير امبارح. عن جد؟ هاد بتخليه معك ما كم يوم، بس كم يوم. عني بقى، ما خلصينا بقى، خلص خليه معك لبين ما ينمسك. في اجتماع لأصحاب المحلات. طيب خلص لا تروحي. مضطرة لازم صوت، رح أتأخر، لازم أطلع بسرعة من هون. وين رح يجتمعوا؟ قريب بهداك البار. فيو، مشاهدة أكثر، بحث أقل.